السلام عليكم اصدقاء، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعنا بمقطع جديد وفيديو جديد بلعبة GTA 5. That ain't an excuse, so love of my life. You write these cockroaches a check هاي for مثل enough ما money, انتم they'll write you a prescription for شايفين anything. هذا شو اسمه كان؟ مايكل. طبعا مايكل، ولنفترض اسمه مايكل. مايكل هو راح يبدأ بالمهمة الأولى، وشلون متشيك زلمة ومجهز حاله. تقول بده يروح على عرس. قولات أسعد. عرس أبو عقور. طبعا اخوتي دخلنا السيارة، بدنا نبلش بالرحلة او بالمهمة. ايه اكيد. طبعا اخوتي كل مرة نقول ما نسيب السيارة، ما نوصل نخلص المهمة، تكون صارت السيارة خردة، يا دولاب طار، يا الطبون وقع، يا المراية انكسرت، ويا اما البوليس ملاحقنا. ما بحل وسط، ما في عندنا احنا على كل حال. يلا سوق بس الاحسن انك طلعك شهاده سواقه يا اخي. رزلتنا في عندنا عربان. ايش بدك منها؟ حسيت اروح لقينا شي مهمه، خلينا نكسب لنا كم ليره على الصبح. لا دق لها الطنبور، دق لها الزمور احسن. اكيد. ايه في تقدم عندك بالسواقه، يعني بامل انطونك شو اسمه شهاده سواقه. تعرفت بانه ذكرتني شو اسمه بفلام كرتون سبونج بوب، هو مدام نفيخه. انت مثل سبونج بوب، اذا سبونج بوب يتعلم ويصير سائق سياره وتاكسي، انت زاد راح تصير. طبعا اخوتي احنا طريقنا للمهمة، وهاي فتحنا او اخذنا خط او اشارة او علامة للوصول للنقطة اللي راح نبدأ منها طبعا المهمة. يا سلام، يعني ماشي حالك، متقدم شوي يعني. هو انا ما اريد حمد بيك كثير مشان ما تقوم تخربق بالاخير، تروح تشعر بالحماس وانك مخبط انت مخلي حايط. لسه ما بلشنا. ايه اكيد هذا ما عليه جدل، اكيد ما تراجع. You got lucky, buddy. انت مهاراتك فايقة ولا مهارات جوجل مثلك؟ ايه كاميرا لا استعملها، يستر عليك لا تستعمل، تروح تدمرنا الارض. ايوه زي ايش صار بي يا رجل دحين. هاي اللقطة هسه شلون بدور على عرس ابو عقور هذا الحسين بهالملابس المبهدله؟ عشان يرجع البيت. يرجع البيت. ايش رايك نقضيها شو اسمه؟ نقضي هاي الحلقه روحه على البيت ورجعه، يعني مشاهدين ما مشان غير يشوفون نروح على البيت ورجع نرجع. هو من غير شيء زهدانين منه ومن مقاطعنا يا رجل. نقول هذا بيت مايكل ما شاء الله، بيت فخم. اي كمل. هذا غرفة النوم له. هاي غرفة النوم. مليونير هذا عادي. مليونير. الفينير. المهم هذا مكان. يعني هاي الفينير هاي شيء جديدة مو؟ نازلة طبعا اخوتي هاي المليونير فهمناها، بس الالفينير هذه انا ما فهمتها. اللي يعرف شنو هي الالفينير يكتب لنا بالتعليقات، والله قال الفينير. وين حلو يا سيدي، هذا الاسم عجبني. بس ما اعرف منين. هذا طبعا اخوتي هذا بيت طبعا كان بيت مايكل. معك عائلتي. شو عائلتك؟ طلع معك بالاخير. راح نسوي مهمة، راح نقتل العائلة نحن. بيت معدة. شايفين اخوتي تبهدل الزمن من وراه، من ورا على اساس كبح حاله من السيارة على اساس انه شو اسمه جانجل مان. صار الليل وصار النهار، وهاي بلش الصياح. هاي مرته وبنته ولا والله ما فهمت.
طبعا اخوتي مثل ما انتم شايفين مايكل ما عجبه الوضع بالبيت والخناقه بين مرته وبنته، طلع برا يتشمس على الشمسات. اي والله حقه. بدي تسمع على شويه موسيقى زاد. الله اضرب دب تشقع. السلام. سيكارته اطول منه. تمام الزماء. زاد يضربها. ايوه الحياة غير شكل عنده. وعلى فجأة جا المبادل اللي عطينا له الدغن. شي يخوف. يا اخي علاوة عليك المرة الجاية روح لك له الدغن يا اخي، ترى نزلت شلون صار. والله قلت ذاك حسين يعملها تحت هذا. شنو هذا اللي جاري؟ استغفر الله العظيم يا رب. طبعا اخوتي مثل ما انتم شايفين هذا صديقه فرانكي جاي لعنده، قاعد يقول له يا اخي والله اني فلست، ما تلاقينا شيء مهم، نروح نبوق دحدغني شلون صايره. اي والله هذا جاي يقول له طول بالك اصبر يا اخي شامي معطل والقيامه قايمه وقاعده جوا. يقول بدأ شوية صبر بشوية صبر. يقول حتى انت خيبتني بس لا تاكل هم. قالك مهمة هز راسه يقول ايوه في عندنا مهمة راح نقوم بيها وان شاء الله راح نزقل لولد الولد. يقول اخ علواه مرتي تطردني من البيت كنا ما عندي مصاري. يقول لا تخاف هاي المرة ان شاء الله راح تقتني. يقول والله الله ويدك ده شلون حسنان. يهز راسه يقول الله ويدك لا تاكل هم. هسه فرانك يقول بقلبه ايه هالايده بالنار مو مثل ايده بالمي. بس خيو امتى راح نقوم بهاي المهمه وامتى راح نشتغل بيها؟ تراني فلست انت ما تعرف حالتي. بس طول بالك ها شو ضل شويه. طيب راح استنى واحاول ادبر حالي. بس عندك كم ليره تدين؟ والله حسين تعرف انه كان عندي كم ليره تدين بالسياره. سياره؟ ايه سيارة بس هذا اللي جاي يشوفرني خربها كل مرة وانا كل مرة اصلحها واعيدها والمصاري يروح. طيب دهيني شيء بيع المصاري اعطيني يا اخي. انا بيعك على حسين بيع السيارة وين ابيع السيارة وشنو اروح وارجع. جاي يفسروا له فرانكي. طيب ما عندك حل ثاني؟ عندك ربع قديمي؟ انا وضعي سيء بالحيل. اقول لك شيء احسن شيء تعال معي عندي شغلة لك. هاي طبعا فرانكي راح بيدي شغلة او عملة ايوه بس يتحمم شوية لانه ريحته طالعة. شايفين فرانكي جاي يضحك عليه. يقول هذا بلش هذا ابنه اتصل عليه جاي يقول بابا الحقني الحقني. مو بس باقوق مع السفينة بابوني انا زاد مع السفينة. يقول يا ابني وشلون باقوق مع السفينة؟ عجب ما شنت غادي عجب وين سلاحك عجب وين الجماعة اللي حواليك؟ كنا نايمين وفجأة ما شفنا حالنا الا بالطريق والشو اسمه السفينة جاء تروح فكرنا حالنا بالمي جاء نروح بسيران ثري العالم الجماعة باقونا. يقول حق الحق فرانكي الحق صار حتى مهم. تعال تعال جاي امزح معك يا رجل لا تمزح معي ان شاء الله. لو كنت تمزح على الحستين عادي يا اخي جاي امزح معك يعني شو المشكله يعني خربت موقع. جد طبعا خذ جاي ينصحوا لصديقه فرانكي جاي لا تتجوز. بس فرانكي تجوز وخلص الدنيا شو ما بيتجوز تجوز ومترزم. انت شايف دغنه طولانه لا تجيب اطفال مشان ما يتورط مثل هذا ابن البغل. هو فرانكي شيء اللي يكون بيموت يحصل على شويه شم قرش سكت هالمره اللي طبعا احنا حاسين احنا بمهمه بدنا نروح ننقذ الى هذا الافندي ابنه مايكل بايقينه هو والسفينه سوا. لما نايم وفكر حاله رايح بسيران فاق على حاله فكر حاله سيران مرة ما يشوف حاله السفينة جاء تمشي بالطريق استغرب جاء تمشي على الطريق مو بالبحر. رجعنا عاون قال اعناني انا بس مشاعر رجع لك فرانكي
فرانكي يعني. فرانكي. فرانكلي. طبعا اخوتي شايفين فرانكلي جاي يتوعدوا لمايكل يقول له بدي ارجع لك السياره وارجع لك ابنك، وهاي السفينه راحت جدا من اي والله يعطيه بس جاعطيه في الارض. طبعا اخوتي هاي هي المهمه، وهي مهمتنا استرجاع السفينه اذا امكن. هذا فرانكي بده يطلع على السفينه الرجل. يقول له يا اخي بده ترسلني على السفينه وهو بالسرعه. يقول له عاد شلون بعطيك مصاري هيك ببلاش؟ يقول فرانكي امري لله يا اخي، الحق مو عليك يا مايكل، الحق على مرتي هالنقاقه كل حاجه بلا مصاري. راح فرانكي على المشفى الله يرحمه. طبعا بس تعال. يلا طبعا اخوتي المسكين يلا رجعنا من جديد. طبعا بالمحاولة الماضية فرانكي بدل ما يروح يحرر السفينة راح على المشفى، والحمد لله بعد كم شهر طابها يرجع من جديد، بده يعيد الكرة يعني ما يستسلم الزلمة او ما تعلم يعني في سبيل المصاري بده يرجع يشد حاله من جديد. يعني يتفرج يقول يا اخي والله انت شغلتك شغل هدي يا اخي انت الحسد ترميني على هالتهلكة. لا تخاف بس روح وانا معك. متحمس عنده ثقة عمياء بمايكل وهاي شطة على السفينة. شطة على السفينة بس وين بيروح مرة عنده الشوفير طلع من ورا. على كل ايوه لسه ما وصل. ايوه تناوشوه. بلشت الحرب. هذا الاخ منين جاي يساعده بالمسدس. يلا ايوه مساعدة. هذا واحد راح بلش بالمهمة. طبعا اخوتي مثل شايفين فرانكي استلم واحد ثاني زاد. ايوه مناحرة. ايوه يلا ها فرانكي بنفسه والله يمسك العافية مايكل على هالورطة اللي ورطتني اياها على اساس تجيب السفينة وطلع لي 14 واحد بالضرب. ايوه والله قالوا بتقلب السفينة والشاحنة كلها على بعضها. احسن تضرب الجزمة هي شاحنة. Kid, watch out for the boom! Fuck! Hold on! Get under him, man! Let him drop the floor! The fuck is wrong with you, kid? Dad! Don't dad me, you little shit! You better hope she's still seaworthy! What's going on? Stop it! Ah, shit! Fuck! طبعا اخوتي مثل ما انتم شايفين مسعنا جعلناه حرب. ومثل ما شفتم فرانكي زاد يتشط والله نزل بسلامة. ومثل ما شفنا ابن فرانكي زاد كان بده يضرب بس ابوه باخر لحظة زاد انقذ. عاصم السفينة راحت الهم يرجع ابنه. وهو اهم شيء يكون ابنه السليم ومعافى، والا اذا يرجع بدون ابنه المرة راح تنام برات البيت. Hey, it's just a thing. At least you still got a son. Hey, it's a chop shop back there, dog. You drive us there, you can get the ride fixed. It's just a thing. يقول لفرانكي Please stop doing that. Listen, I fucked up, okay? I'm not going to lie. That was a really bad judgment call. But يعني الاب مايكل جاي يقول انه راحت السفينة بيقول لهم ما نرجع. اي والله صحيح وهم مو يرجع يعني شو المشكلة؟ ايوه مايكل زاد دافع دم قلبه بهالسفينة راحت. يلا الله يعوضك باحسن منها. طبعا فرانكي مكيف شايفين شلون قاعد ساكت يعني مثل انه حصلوا على قرشين بهاي المهمة. اكيد مايكل ما راح ينساه. I love you, Jimmy, but you're an asshole. And right now, with my boat disappearing over the horizon, that's all I can see. Frank, could you do me a favor and give this kid a ride home after this thing? I want to headbutt the road in peace. Oh, great! Leave me with the home invader. I'll get it done, dog. No problem. Dad! All right. Enough. Hey, Franklin, can you call me a cab?
No problem. Hey, I need a cab as soon as you can send one. Los Santos Customs, by the airport. All right, thanks. Thanks, man. Hey, so you do much yachting? Not anymore. No, I don't. Before, I mean, man. No, not really. This little shit stays in his room all day, and I don't have many other people to go with, you know? I like looking at it. Looking? Yeah. You know, I come down to the marina, sit on the dock, pour myself a drink, and look at it. I'm in the car. Jacqueline. It'd clear my head, you know, let me dream. Jacqueline, huh? طبعا انتم شايفين السيارة أول مهمة تدخلها. I'm sorry about that. Yeah, sure. تتعرفنا Whatever. مصمم قال لك روح سوق، ما قال لك والله كنا تلاقي واحد يعطيك التحكم في السلوك انت الشوفير معاك الشهادة. Take what's in my pocket, a couple $1,000. That'll cover it, right? طبعا هو تاي وصلنا إلى نقطة مايكل زعل. Get out and walk around. It's okay, I can just climb over. يقول له ما اقدر ارجع البيت بهاي السيارة الخربانة، خذ ابني على البيت. ومايكل جاي يقول طيب أنا خلصت المهمة بدي مصاري، أنت تعرفني ما أقدر أفوت اليوم على البيت. يقول يا أخي لا تخاف بس طول بالك على الحسين، بس أنا أروح تودي هذا على البيت وتعال عقب ما نختلف. يقول لي ترى رجع استناك لا تنساني ها. هذا الثاني يقول لا تخاف لا تخاف أبوي دفيع. فرانكي يقول له قلبه الحسين شفناه دفيع، أنا بدي أنطرد من البيت ويقول لي دفيع. طبعا أخوتي هاي هنا فرانكي كأنه بده يصلح السيارة، مو إيه هاي ما شو اسمه هذا ميكانيك سيارات. هذا جاي يصلح سيارة بس ما معه مصاري، ها أكيد على حساب مايكل. أكيد العايز يقول له هاي يا سيارة مايكل بده يصلحوا له إياها. لا على حساب مايكل، على حساب لو عندك حساب فرانكي كان رجع على البيت. إيه هذا مو لفرانكي، هذا الحساب لمايك. مايكل عنده 7000 مزنقر أكثر. إيه هو لك شنو؟ هو أكيد حسين فرانكي يا مو قصة إنه بده أكيد حاجة يعني حق خبز للبيت بيه، بس أكيد مرته بدها يا سيارة وبدها شيء شغلة هو ما عنده، وجاء على مايكل لا يستأجر يعني جاء لا ياخذ منه مصاري. وفرانكي كل شيء وعد وما بشي. تسكت ولا شلون؟ لا يا اخي وين؟ حرامات والله ما يقدر. I'm gonna take you home now. It's Franklin, right? بعدين مايكل صديق غالي على فرانكي. مايكل صديق غالي على فرانكي. خاطر بحياته بهالسفينة مشان Sure. Jimmy ain't it? Or James? Jimmy. Or just like طبعا وانت رجعت هاي صلحنا السيارة على حساب مايكل وبدنا نرجع على البيت. what's the deal, man? بده يودي ابنه على البيت، وهذا ابني جاي يحكي عن قصة حياته، عن المغامرات الأسطورية بقلب السفينة. هو كان نايم أساسا، رجعت باب حاله إنه أنا كنت وأنا ضربت وهم اهتموا علي وما قدرت أتحرك، قصته إنه واحد مقابل واحد كان فتكت بيهم من هالحكي. طبعا مايكل جاي هذا راجل إيه مسلسل الشباب اللي حواليه. He seems okay to me. Shit, he saved your ass. You saved my ass. مايك يعني يروح يتدرب مو مصدق يبغى يوصل على البيت، يوصل هذا مشان يخلص من نقطه. If it keeps him out of the house, that's cool by me. Yeah, مغامراته الشذوذية طبعا. I'm sorry my dad lost you your job. It's hard out there. Tough. I mean, I'm employmentally challenged at the moment. Oh, you got fired, dude. Damn, that's rough. Not fired as such. I didn't get it. طبعا اخوتي هو كان يشتغل مع السيمية اللي عرفتوه او صاحب المحل اللي بعناه الموتور او اللي بعناه السيارة بعناه السيارة الحمراء اللي خندقتها والسيارة الصفراء اللي مسكوني مايكل، وراح لكمه وراح شغل فرانكي المسكين بتبهدل. هاي قاعد يقول له يا اخي وين رايح طول بالك علي زعلان، تعال اشرب كاسة شاي.
يقول له انا مالي فاضلك بدي اروح عندي شغل. يستر عليك، تعال لعندي على البيت اشربك كاسة شاي، نشرب نتحاكى نصير اصدقاء وياك. انت كثير عجبتني فرانكي يا اخي. قول روح عني يا اخي، انا فاضي للاطفال مثل شايتك انت الحسنين. حل عنها يا اخي، حل عنها. انا عندي شغله براسي، مرتي بالبيت منازعتني. روح الله معك. ترى تندم. ها هذا جاي يقول له تندم بعدين. ايه مثل ما قلت له، يقول له روح يا اخي، انا ندمت بحياتي ما ندمت اندم على واحد مثلك. قال اخ من غير ام. هو بده اياه صديق، لو شاف فرانكي حباب يصير صديق له يعني. فاحنا وين تلاقي اصدقاء مثل فرانكي؟ يقول معلش هالمرة عيفك، بس المرة الجاي وانت هي ضربتني، انت شو علاقتك بالنص جيت وانت اخ. بس لو امسكك الحس. خلنا نروح على البيت. شو تسوي بيت فرانك؟ خلينا نروح على المهمة لازم يفهم. ها سيمون رجع. Hey, look, man. Look, you were like a Santo employee of the month. Does that mean nothing to you? Man, the dude had a gun in my head. يقول له يا اخي والله انا ما كان قصدي، بس هو كمشي بس سيارة وحط المسدس براسي والجبال جبته لعندك. وانت بسبب بطلت من الشغل وانت ما عاد تشغلني. طبعا احبابي هاي خلصنا المهمة الأولى. انا اشوف اذا عندهم مهمات ثانية. المهمة شايف قال البيت وتروح تشوف لي مهمات انت؟ يعني معقولة مو بيته ويجي يفتح لك الباب؟ وين صارت هاي؟ انا اعرف كيف. مو هذا الباب اوتوماتيكي؟ اوتوماتيكي؟ صحيح. من حديقة الورا. من حديقة الورا. من حديقة الورا؟ كانت بي سيارة من الحديقة، وين بدي اجيبها لوين؟ كانت بي شباك الفوق مفتوح. كان الشباك المرة الماضية اللي بقنا منه شو اسمه. شوف الشباك مفتوح، اذا مفتوح بدك تجيب السيارة لهين وتنطز. خلنا نشوف سلاح مشان يطلع من لك هاي روح على السيخ، نروح على مهمتنا. طولنا نحن. ها كلب على المسيح. كلب على المسيح لك طولنا. شو المشاهدين يضحكون على مناظرنا واحنا قاعد نفتل بهالبيت. هم بدهم شي شغله، شي مهمه، شي اكشن. خبط الزمن بالحائط بالباب. ما يطلع السيارة برا، ما تطلع. افاجئ ما طلع. شلون تفاجئ ما عجبني شايفهم. يا اخي ليش؟ يا اخي ليش مايكل؟ خلنا نطلع احسن. اطلع يا اخي اطلع. يجوز ما عاد يطلع زين. خير. والله طلع. والله قلنا انحبسنا. زين ما عنده كلب، والله لو عنده كلب مايكل ولا كان نتبنا تنتيب. كان الدغن هاي السوداء صارت. شرط خلنا نروح نحلق دقنك. لا تحلق دقنك، روح. هو وجدان عاجب حاله، روح مشان يخوف العالم. يلا روح المهمة الثانية. شنو؟ السيارة كنا نزلنا استلم السيارة دلوقتي. ما كان. خلنا نروح عند مايكل جاكسون. صار دور مايكل؟ ايه. طبعا هذه مثل ما انتم شايفين هاي طلعنا لعند مايكل. I've got somewhere to be. Who's gonna order dessert? I guess you'll be مايكل ما enjoying it شاء الله alone. مطقم حاله، لابس نظارات وشارت معاها وحده وليد بريه. والله ما اعرف، ما شفنا مزبوط. على كل حال روح ورا برت اشوف منو جاي. شنو كان؟ استني فرجيني. وين تشوفش؟ ايوه هاي مرة. هاي مرته. اتوقع هاي مرة. طبعا هو كان قاعد يا مرته يا غير واحدة. كأنه مرته او وحده ثانيه يعني. خلى فرانكي يروح وراه على موعد، كان عنده موعد مثل ما شفتوه بهذه المنطقه بالمقهى هذا. واحنا للاسف الشديد قطعنا خلوته مع هاي البنية مرته. إن كانت تكون على كل حال. هاي راح نبدأ مع مايكل ونشوف المهمة اللي راح يقودها مايكل. تاكسي شنو؟ يا أخي ما لقيت أشتغل تاكسي. كل المهمات وما لقيت أشتغل تاكسي. أنا اشتغلت تاكسي والله. خوش تاكسي. حطه بالباجاج من ورا. عايش لا تحطه. شيله وحطه. تخيل تنجان مثلا عجل وتحطه من ورا وتاخذه. ما توصل تشلفوه يعني.
يجوا ماشي. ايوه يا سلام. ايش جت الشحنة تحميل شايف. والله بدهم يخربطونا. خلاص هذول صاروا من جنبك تقريبا قريبين منك. يدورون عليك؟ يلا خليك موطي راسك مثل النعام حاطه بالارض. ليش يطلع منها؟ لحق واقفين هم غادي. هلا بدينا بغير رجال واقفين نضل نستنى نحن يعني؟ معقولة يعني؟ نقضي كل وقتنا هنا مشان خاطر شرطة؟ خلاص روح يا اخي روح. دحق وراك وحواليك يعني. ضليت تحط راسك مثل النعام بالارض من هنا لبكره يضلون يستنونك الجماعة. حط حالك بشرب حاول زبالة. تمام خلاص انبطح. وين لا وصارت عندك نجمتين زاد. يتكحلها عميتها انت. تفرج. ايوه ما حاسين يجيبونك. ايوه الله يصل على ضروري انت اللي حاسين تفيق علينا هالجماعات هذول. ايش ضلت مهمة شنو للدرجة. عين عليك. عند الخوف ما يضل شوف فيني. يا لطيف. طبعا احبابي اصدقائي مثل ما شفتوا فتحنا على حالنا باب شرطة. لاحقنا من قرنا لقرنا واحنا جعانة نطوط مثل بس من حائط لحائط. نشوف اخرته وين مع هاي بس هاي قدامك الطرف الثاني. هذه اشجاع. عيفا مرحبا بس انا ضيعت الطريق. راحت خلاص. انا شلت لك الشرط. يا ايه هلا crap. والله تعرف هو لونه يحكي ولازم هو لازم شو اسمه اللي مسوي هذا اللعبة لازم كل واحد يفتح حشاته قبل ما يأذيه هو يفتل عليه ويحكي معاه كلمات زينة يعني. زينة؟ ايه كلمات زينة. تعرف انت كلمات شنو يعني زينة؟ اي والله تجي له من فوق ويخبطوا بالقاع. يلا العجل شوف المهمة الثانية وينها ترى تأخرنا. سينيوريتا انزلوا اعطوني سيارتك. صراحة عندنا مهمة واحنا مستعجلين. شو اسمه؟ قتل شخص؟ مجرم. شوي سلم على مرته شوي. هاي بيت فرانكي طبعا مثل ما شايفين. والله فكرت القميص ملون. طلع عليه شادو. راحت ولسه؟ يلا استناها شوي خلتها تروح النجمة تبع الشرطة ويحلون عنا شوي. فرانكي من الخوف غبى حاله بالبيت. شلون جاي يدورون عليه يا زلمه. طبعا احنا جهزنا لهم شلنا السلاح. الحمد لله عدت على خير. بدنا نرجع لتكملة المهمة. انا اقولها باي. قرروا مو وقت بايها خلينا نروح. Hey, Auntie D. ضحك على الشرطة. ضحك عليهم.
طبعا اخوتي مثل شايفين هذول هم كانوا يدورون علينا. روحوا لحدهم شفتم اخوتي طبعا. وهاي وصل فرانكي. هاي قاعد يقول له وين كنت حضرتك؟ صار لي ساعه قاعد استناك واني مكيجه حالي وعساك تجي تطلع معي بمهمه وانا شقت فيك. يقول له يا اخي والله كان لي شغل. شفت تحت البوليس كانوا يدورون علي. يدورون عليك. هاي مش شغلتي. المهم تجي على موعدك ما تخليني اضل استنى هنا. والله اعرف انا اعرف بس للاسف الشديد هذا صار معي. شو اسوي لك يعني؟ والله زاد مو ذنبي يعني توعدني وما تجي على موعدك يصير يعني برايك؟ درد النسوان. تعالي تعالي. ما تفهم انه اني كنت منهزم من البوليس. طبعا على كل حال اخوتي شايفون كان بهدله فرانكي من حضرة هاي شو اسمه والله اذا صديقتها تونيا. المهم تونيا مونيا. المهم طبعا اخوتي الحين الحادثين الثانية. يا اخي انت ليش Oh man, how did I get dragged into this? We both know you always been sweet on me. Shit, Franklin Clinton. Shit, your ass must be high or something. I told you, I don't do that shit no more. I mean, I baby doze now and again just for the taste. But I'm doing good, boo. Your eyes don't lie. Whatever you say, girl. Come on. There's JB's truck. Let's go bring the cha-ching, homie. سرقة أكيد سرقة. أنا مبين شو نبوق لكن شو هو. طبعا أخوتي هاي طلعنا من المرآب باتجاه المهمة الثانية. طبعا أخوتي مثل ما شايفين احنا شايفين على قد الحال نخرب هم يصلحون ورانا. طبعا زين هم العواريض هاي كويسة يعني العواريض هاي تتكسر عشان مشكلة. قطعة الكهرباء عم كل هاي رايحة صديقنا فرانكي. Shit, not easy enough for JB to drag his ass out of whatever crack house he laying in. His loss, your gain, sugar. Except I ain't gaining shit, sugar. Move that seat back, and you know I'll make it right for you. That ain't what I'm saying. Damn, Tanya. What's the fuck happened to you? والله يسف لي بالتفاحة ويقول لي قاعد اروح. قاعد شو بدك تاكل انت بدي تروح. هي ما قاعد تاكل يدينا قاعد ياكل. Okay, I've seen JB do this 100 times. Back up close. Make sure the hook is down, and it should slide right in. هي سيارة خربان. اي يبين سيارة خربان تحت كسرة اكيد ليها. بياخذ لها اياه. طبعا هي المهمة بدنا نقطر السيارة للحرمة هاي. Okay, we are in, baby. Let's get this back to the lot. طول حياتنا ناكل بهذا. هاي طبعا مشينا السيارة مبين عندك على الخريطة. هاي تاخذ. ماشي يصير هذا الشيء مبين أشكال. إذا جبت طفل صغير يعرف بين مكان. أكيد المكان ما جينا منه. And I remember you and JB before y'all was dopehead. Shit changed. You the one all turfed up. JB smoking, but he ain't smoking, homies. He out here grinding, towing cars, paying bills. For real. Because I could have sworn it was me out here towing cars for him. And looking damn fine doing it too, baby. شات تسوق ولا شو اسمه سبونج بوب. طبعا هو مثل ما شايفين هاي وصلنا السيارة بمكان ما طلعت. Okay, we make the drop where they got the areas marked. They get real finicky when we don't leave it in the right place. هاي نزل فرانكي. I'll see you on the block. Anything you need, holla at me. السيارة طبعا شايفين خربانة خلصت المهمة. Where is that fool? مثل ما انتم شايفين وهاي الحرمة